رياض؟ سارة العلامة. يا اخي ما غلطتش. معك رياض. وش بك، وش به صوتك؟ خلعني. لا لا راني هايل سارة، ما نكذبش عليك، tellement عجبني التخطيط تاعك في مليونير. أه؟ قلت غير انت اللي تعاونيني في الحاجة اللي راهي في راسي. نروحوا هاي. ديري la ceinture.